Relax Pro، أحدث آلة مساج نزلت على الأسواق الأوروبية، صارت متوفرة اليوم بلبنان. Relax Pro تستعمل لعضلات المعدة، الإيدين، الخصر، الرقبة وكافة أنحاء الجسم. Relax Pro قوية وفعالة وسهلة الاستعمال لتخفيف الوزن وإزالة الدهون والسيلوليت وحتى اللحم الميت. Relax Pro واصلة لعندكن على البيت وين ما كنتوا بلبنان ب 56 دولار بس. اتصلوا هلأ واطلبوها من best seller على 01 44 55 55.